يا مجيب الدعوات يا غافر الزلات يا مقيل العثرات يا الله سألناك وطلبناك اللهم لا تعذب بنارك من قال لا إله إلا الله ولهج لسانه بذكرك وخالط قلبه حبك يا حنان يا منان يا كريم يا حليم يا غفور يا ودود يا سلام يا الله تقبلنا في الصالحين واغفر لنا وللمؤمنين اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمين